سلام البنات، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ شكرا بزاف على les messages وبزاف على ال comments وال like وال views. ما يمكنش شحال عجبني الحال. باش نقطع انا حتى الدار دابا، عجبني بزاف الحال. هذوك les commentaires اللي كتبتوا لي شحال زوينين، ما يمكنش شحال عجبني الحال. انا دابا هذا فيديو جديد ان شاء الله. المهم انا دابا غادا لدايسو. دايسو واحد البلاصة اللي ما كاينش شي واحد في كوريا ما كيعرفهاش، bien sûr. فيها اي حاجة تحت البال، اي حاجة راه ما يمكنش. فيها داكشي ديال الدار، فيها الماعن، فيها skin care، فيها ميك اب، فيها les masques، المهم داكشي ديال skin care كامل، hair care، كلشي. عرفتي شنو هي كلشي؟ راه كلشي. نتوما ها هي دايسو اللي حدايا، كبيرة زوينه. يلا اجي ندخلو نشوفو اشنو كاين. هما كل saison كيبدلوا داكشي اللي كيكون في الباب. So let's see. هنا اجي نطلعو الفوق، l'ascenseur. بداو بالرابع. انا نوريكم ال qualité زوينه. لابسه OOTD، سبرديلتي. هيا نبداو بالماعن حيت باش ما نبقاش نجرجر. هادي بسم الله. شوفوا كاين كلشي، هادو كيسان. خاصني ماشي هادي. غنشوف makeup brush، foundation. خاصني foundation brush. هادي كيهضروا عليها بزاف في تيك توك. واحد الناس كنت مشيت صاوبت عند واحد البنت وكدير هادشي ديال الميك اب، وكانت كتدير بحال هاد ال brush. I'm not sure واش هاد ال brush لا هادي، mais هادي عندي بحالها. نجربو هادي باش نشوفو شنو كاين اخر. Oh so cute. نجربو عاوتاني. انا راه ما كنديرش powder، but I need شي حاجة بحال هكا. نجربو هادي. Yes هادي ولا هادي؟ هادو صغار، بلي هادو صغار. شوف شحال ديال البنات هادو راه فنين كيحمقوا الميك اب. حتى هادو عندي كيجيو زوينين في الميك اب. شنو اخر؟ هادو باش كنغسلو ال brushes، حتى هي عندي زوينة. نشوفو شنو كاين اخر. هادو eyelash، اشنو هادو؟ Eye shadow. هادو eye shadow. نشوف شنو كاين. كيهضروا بان هادو ها زوينين ديال الحجبان. انا عاد درت microblading donc I don't need it. شوفوا فينها mascara، liquid eyeliner. هي ماسكارا، نجربوا mascara volume. نجرب هادي. هاي واحدة اخرى زوينة في ال rose. هادي شنو هي؟ Volume mascara. المهم كدير ال volume، نشوفوا واش كدير ال volume ولا لا. هادو pencil، هادو lip liner، هذا for eyebrow. ناخذ واحد ال eyebrow. Yes I need one. نشوفوا شي واحد رقيق حيت كيعجبوني يكونوا رقاق. شنو هادي؟ Grey، وهذا grey brown. ناخذ هذا بلي هذا زوين. شنو اخر؟ بغيت غير نحطكم فشي بلاصة ونبقى ناخذ. Mais هادو ال cleanser، ال cleansing oil، foam. هادو cleansing foam. هذا شنو؟ Rice soothing cleansing milk. هادو كاع ال cleansing ديال الوجه. هذا زوينين هادو والله فنين. نشوفو هاد tag، pink light sun، caution، هذا caution، cover balm fixing foundation، هذا fixateur. شنو هذا؟ makeup fixer. خاصني fond de teint، cover caution، skin caution، dewy، خاصني dewy. نشوف هذا 1 وهذا 2، فين نلقاهم؟ خاصني نحطكم ونشوف. نشوف هادشي، blush، هذا blush، blush BM. نجربو هذا. البنات، هاد tag راه by Too Cool for School، راه ماشي marque زعما ما معروفاش ولا، راه زوينه. نجربو هذا. شنو اخر؟ خاصني نعرف هاد ال caution ديال هذا dewy. dewy خاصني نعرف la couleur ديالهم، حيت ما عرفتش ال couleur، اينا couleur زوينه. شنو هادو؟ multi contour stick contour، حتى هو ناخذو. slim eyeliner. شنو هذا؟ ناري، هادشي راه كيدوخ، جاتني السخفه، جاتني الدوخه. هذا liquid cheek، هذا liquid blush، حتى هو ناخذو. نشوفو la couleur، راه باش كيعصبوني كتكون ثلاثة ديال les couleurs، اغلق وحده هي افتح وحده عندنا. liquid foundation، no، I don't need a liquid foundation. ناخذ liquid هذا caution. شنو هذا؟ eye palette. خاصني تا eye palette. ماجد premium powder blusher، نجربوه. yes، of course، of course، of course. caution blusher، نجربو هذا اللون بلية. blur powder pact، powder pact هي المشكل، انا ما كنديرش powder. matte glitter، no shade، peach blending. ناري البنات، راه جاتني الدوخه في هذا الشيء، وحق الله. ناخدتو حيت كيكون هنايا two. هذا ماشي dewy، هذا cover، وهذا skin tag dewy. هذا dewy، dewy هي شي شوية ما كيكونش mat. ناخدتو نجربو before and after. هذا هادشي كيدوخ، واو. شوفوا شنو هادي، fitting base، watery taxi makeup fitting base. نجربو حتى هادي حيت شفت الناس واخدينها بزاف. راني ضغط والله. كاين هاد ال fixer ولكن ما عجبنيش. skin texture. نشوفو، نجربو هذا. okay، تويديت ديال تويديت. دابا شنو يخصني؟ eyeliner، eyeliner. نجربو هذا brown. نجرب brown باش نشوف هما، حيت هما ما كيديروش black eyeliner، اكثر هي كيديروا brown. نجربو هذا. شوفوا هذا، لا ماشي هذا، ما كيعجبنيش. نشوف داكشي rose شويه. هذا زوين، موف. هاوي انا راني هادشي زوين. شنو هذا؟ highlighter. Highlighter خاصني نجربو بعدا. خاصني هذا Riedel shot. دابا نعاود لكم عليه فاش نمشي للدار، نقول لكم هذا ال plan ديالو. او ها واحد، شنو هادشي؟ المهم هادشي vegan. شنو هذا؟ fair peach، I don't know. شنو هذا؟ شنو هذا؟ global highlighter، same. هذا pink وداخل clear، انا ناخذ pink. انا سالينا المكياج ديالنا، مكياج. البنات، هذا كيعاودوا عليه في زوين، هاد ال vitamine C double shot ampoule. donc انا ناخذو نجربو معاكم، نشوف واش زوين ولا لا. صافي، هادشي اللي skin care. مرة اخرى نجي ندير لكم skin care نتاع هنايا، حيت كاينين شي حوايج زوينين. كنسمع واحد عندي واحد الطبيب. هنا في كوريا، ومرتو ديما كدير review على skin care. واحد المرة كانت دارت review على skin care ديال دايسو Glow Double Shot Serum. راه كاين ما يدار والله. البنات اللي يلاه جاو لكوريا كيقراو هادشي، شوفوا شحال زوين. ناخذ هذا. yes، صافي سالينا ياك. نمشيو نشوف واش داكشي هو هذاك. yes، يلا نمشيو نخلصو. البنات، انا ساليت، راني خديت داكشي كامل. نمشي للدار ونوريكم شنو خديت. عرفتي راه جاتني الشاي ديالي، درت واحد ال tisane، الله خليه حدايا ونبداو. ها هي ال sachet اللي شريت. نوريكم حاجة بحاجه، عاد نبداو. اول حاجة خديت هي هادي باش نديرها معاكم دابا. خصني نحيدها هاد الشيء هنا حتى الاخر باش تحيد ليا، باش يبان وجهي مزيان مزيان، ياك؟ زوينه، جاتني زوينه. عندنا هنا makeup fixer، هذا fixateur ديال الميك اب. عجبني حيت مكتوبة فيه moisture، زعما كيرطب اي حاجه، كيرطب، زوينة و light، خفيف. ثاني حاجة عندي هذه، خديتها على ود حيت الفوطات ديال الراس كيعجبوني، mais هذه باش غير الا كنت كنبان لكم نبان بهذيك هكا زوينه. كندير فوطه الراس وكندير موراها شنو كنسميوها؟ ناري راه مشيتو فيها. غادي نبقى نقول لكم السمية على 3 سنين. خاصني نعيط لماما نقول لها شنو سميت الحاجه، تقول لي راه ماما عارفه، يعني من صغري وانا في هادشي. شنو سميتها؟ مشات. درات حياتي. كندير درات حياتي غير نبين لكم بانني راه ماشي ديما درات حياتي، ولكن راه والله درات حياتي. نهزو هكا باش هادو واعرين الحبوب، ما يمكنش. انا راه قلت لكم منين بديت بغيت نبدا يوتيوب ناضوا لي الحبوب، وبعدين فوقاش ما شفت الحبوب في وجهي. المهم هادو واعرين البنات، كيحمقوا البنات اللي في كوريا. كديريهم، كتنعسي الصباح، كتحيديها، كتلقاي داك الشيء الراس كامل طار وكتنقل بلاصة، ما يمكنش. هذا واعرين. عندي هادو، شنو سميتهم هادوك هكا اللي كيديروا ال powder ولا ال concealer؟ هذا fond de teint cushion اللي كيكون نتاع كوار، اللي كيديري لي تي تي كتبقاي ديريها. هذا highlighter، liquid highlighter. هادو vitamine C، كنشوف دابا الناس في كوريا بزاف كيديروه، نتاع دايسو، كيقول لك بانه واعر. نشوفو نجربو. هذا عاوتاني blush. هاد la marque ديال تاغ، ياك هي؟ واش تاغ هي اللي Too Cool for School؟ هي اللي Too Cool for School، نتاع Too Cool for School. هنا هادي ماسكارا، قال لك volume mascara، نشوف ال volume ولا لا. هذا Bio Silk، Silk Therapy، هذا silk keratin، هذا نتاع الشعر. شفتو في واحد الفيديو، قلت نجربو، ديال الشعر زوين، كيقول بان كيردو هكا مسبسب. هادي ايلاينر ولكن هو marron ماشي noir. هذا ديال الحجبان، eyebrow pencil. هادي makeup brush. راني هازه هادي حاجة اخرى. هاد الجوج خاصني نهضر عليهم بوحدهم. لا، هذا حيت انا عندي الحموريه بزاف، ديما عندي الحموريه في وجهي، ضروري خاصني base في الخضر، خضرة عاد ندير ال fond de teint باش ما كتبانش ديك الحموريه تبقى لي مجهد. هذا base اخر لقيتو، شفتو زوين cute وانا نقول علاش لا. هذه نفس la marque تويديت، شي حاجة زوينه، شحال cute هادشي، غير تهزيه تحطيه. وهذا blush، blusher، وهذا liquid blush. خديت جوج ديال liquid blush، ثلاثه. عافاكم عافاكم، كنقول لكم اثمنه كلشي حقيقة رخيص. اغلى حاجة نقولوا 40 درهم، اغلى حاجة هي 40 درهم. هادشي كامل خلصت 60,000، هي 500 درهم، 500 وشي حاجة ديال هادشي. الله شحال زوين هذا. وهذا dewy melting balm، هذا نتاع الفيمه. عكير. خديت واحد، وي الشيطان، انا خديت واحد، ماشي مشكل، مرة اخرى عاوتاني ناخذ هذا. يا سيادي، هذا Riedel Shots، هذا نخلي لكم صورته هنا. هذا مصغر ديال داك الكبير اللي كيتباع في Olive Young. انا ما كنديروش بزاف وما غاديش نحتاجو حيت يدير لي حساسيه، حيت هو قاصح. ما هذا كيخلي لك دابا انت كديري هذا هو الاول وكديري موراه skin care ديالك، كيجبدوا للداخل، فيه واحد اللعيبات صغيورين بحال الاباري كيدخلوا لك، وكديري ديك ال sérum وال moisturizer وال toner كيدخلوا، فهمتي؟ كيبان لك l'effet. هذا راه درتو بوحدو، كنحيد ليا. فاش كنت مشيت المغرب ديتو معايا في ال sac، حيت ما يمكنش نشري الكبير حيت كنخاف، حيت فيا la rosace، donc كناخذ غير هاد الصغير مرة مره، 100 كتجيني يا سلام. كنت درتو، كانوا فيا شوية د الحبوب، كان وجهي عيان بين شاحب. une fois درتو والله غدا كنشوف وجهي هكا هكا كيشعل، والله واعر واعر بزاف. وهذا شحال قدي ما نقول لكم عليه، ابقى فين ما في شي فيديو كندير لكم skin care وداكشي ديال العناية بالبشره. هذا راه كيحمق، مرة في العام، هذا مرة في العام. والله والله الا درتو في اول عام جيت كوريا، دابا راه 3 سنين. اول عام جيت حطيت رجلي تقريبا شهر درتو، ما عاودش درتو. انا بغيت نديرو دابا حيت البرد وبغيت نحس برجلي نقيين جداد. هذاك واعر، ما ديروش ديما، حيت عرفتي راه خاصكم من 6 شهور 7 شهور عاد ديرو. حيت كي نقول لكم ماما حتى هي كديرو كيعجبها، ماما مرات حبيبي كلشي كيعجبو هذا الماسك. كديروه كيبقى يدوز الوقت، كديروه ساعة وكتبقى يتقشر لكم شوية بشويه، كل نهار كتبقاو تلقاو قشرة كبيره، قشرة ما يمكنش، كي هكا كيسلكم ديك القشرة كاملة الكبيرة وكيخلي ديك الرطوبيه وكي تكون الرجيلات roses، يا سلام. اول حاجة نبدا بها باش ندير واحد الحاجز هو هاد ال Real Barrier. هذا la crème زوينه. دابا الا كان عندكم وجهكم sensible وكتحسوا بوجهكم عيان، شريو هاد الكريم، زوينه، كتعاون الوجه يولي هادئ والحاجز يقوى. الحاجز هذه هي هاد la crème الحاجز ديال البشرة كيقوى، كيولي متجانس. نبداو الميك اب ديالنا. كتفرجوا هذيك البنت تك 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 تك. نبداو اول حاجة نجربوا هاد drop هذاك ال concealer اللي قلت لكم خضر، نشوف correcteur. بسم الله بسم الله يا ربي بسم الله. اوه واو، pigmentation ديالو واعره. هادي اللي قلت لكم عندي déjà من Daiso، كل مرة كنهز وحده. بلاتي نحيد هادشي حيت ما غاديش نبقى مرتاحة وانا دايرة هادشي في يدي هكا. دابا ايه نبداو بهادي. yes voilà، ندير هكا غير باش نبقى نشوف. واخا راه هنايا عندي المراية. اوه ما يمكنش البنات، واعر، pigmentation ديالو خطيرة. واو، هذاك الشيء علاش صغير، حيت pigmentation ديالو دايرة كافيه. هذيك البلايص اللي حمر عندي دير فيها. كل حمرة. هذا هو اول واحد درناه. وال brush راه زوينة، عرفتي ما عرفتوش يبان لكم ولا لا، ولكن راه كتقاد مزيان، ما كيبقاوش دوك الشراطي. اللي ما عارفش عاوتاني صحاباتي الجداد نتاع يوتيوب، هو انني قريت makeup artist في المغرب، وكنت خدامه وكنت nail artist. هي مازال دابا راه كنصاوب راسي، هو مع الخدمة ما بقيتش كنصاوب، ممنوع علينا نصاوب الضفار، داكشي علاش ما كنصاوبش ضفاري كيف ما كتشوفوا، صابره على بد الخدمة. دابا نديرو ال éponge. ولا beauty blender ولا غير باش. I love it والله. شوفوا راه حيدات لي كاع داكشي الاحمر، ديك الحموريه. ايوا هاد ال base شوف هذا كي داير، نسيتها والله الا نسيتها. شوف هذا كي داير، واه شحال cute. دايرة jelly gel. نشوف نجرب. اوه ما واش كد ريحتها زوينة، ما عرفتش واش باين لكم ولا لا. ما ما دايراش، انا راه درت شوف غير شنو كدير مثلا. دوك البلايص اللي ما درتش فيهم نديرها. خفيفة so light كيف ما كاتبين. نشوف watery texture makeup. اختي هادشي كان مكتوب بالكوريه وانا على قد الحال. صافي زوينة، ولكن هذا ال concealer، هذا correcteur يا سلام. هانتو كي كيجي ال fond de teint، هذا ال cushion نحل لكم من الاول هكا، كتجي مع هادي هكا باش ديروا توك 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 توك. هادي او هكا نجي نحلو. يا ربي يجيني اللون، حيت كواره عندهم جوج الوان. 4 الى فاتو كاملين كيجيونا مفتوحين. كاينه شي بنت هنا ما كيجيوش مفتوحين، كنديرو توك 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 هكا، كديرو هنايا باش هذاك ما تهزوش كلشي. يا ربي يكون قد حدا زعما ça va. كان كيسحبني يكون بيض بزاف mais non. بسم الله. Full. هو راه ما خديتش داك ال full coverage، ما فهمتش علاش. انا مش على هادي وانا هنا ما عمرني جربت هاد الشي ديال دايسو. علاش والله ما عرفت علاش، حيت كنت كنخاف يدير ليا شي حساسية ولا. راه make-up راه خاصك ضروري une fois تسالي تمشي تغسلي وجهك، واخا ما عاد كيكون غير هو. واو واو البنات، واش كيبان لكم بان راه غطى ليا كلشي، وفيه ديك ال glow الزوين اللي كيعجبني انا بعدا. واو ما يمكنش، ما شاء الله. دابا عاد عرفت علاش كيهضروا عليه والله. عرفتي سيروا دخلوا للتيك توك ولا المهم كوريات راه كيشريوهم بزاف. هاد تاعك. واو يا ربي يكون كيبان لكم كيف ما كيبان لي انا، حيت راه واعر البنات والله حتى واعر. زعما نقول لكم واحد الحاجة، انا كانت الحاجة زوينة راه كنقولها، كانت الحاجة خايبة راه كنقولها والله. ندير شوية باش يبان داكشي مقاد. واو وكلشي على ال glow. عرفتي راه ال glow خطير. ماشي concealer والله الا ماشي concealer ماشي مشكل. عجبني. نشوف واش مازال كنصور. yes مازال كتصور. لا يمكن هذا صدمني. واو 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 واو, واو. والله ما كنت كنعرف بانه هكا. هنايا شوية حيت ما عنديش concealer. عرفتي واحد ال glow راه خطير. حيتاش هذا ديال الليل، ولكن راه تقدري ديريه زعما حتى الصباح. حقيقة غير اللي كيديروا، كنهضر اللي ما كتقدرش دير. نجربوا هاد الصور غير باش نقادو داك شحال زوينه. حمقني البنات والله. صافي مشيتو فيها، ما كاين غير المكياج ديال دايسون. خسروا حنا الفلوس في les marques. دابا ندير contouring نتاع نفس la marque، نديرو شي شوية شنشوي غاس شوي، لا مهم غير شنشوي غاس شنشوي. شنديرو في النيف؟ ديما كنبغي نقاد النيف، حق الله ما كاين فين النيف اللي يتقاد اصلا. الحمد لله يا ربي، الحمد لله نشكرك. شنو نديرو ليه؟ شوية ديال هاكو. حتى هذا زوين، هو ماشي شي حاجة، صافي نديرو غير بواحد ال brush صغيرة. زوين ما بينش بزاف، mais نقدر حيت انا ما مولفاش نديرو. دابا نشوفو بعدا هاد ال brush، ما وريتكمش. شوفوا شحال زوين هادشي. يلا سمعي بليز. اوه شحال زوين، نجربو. بسم الله. غير شوية ونبقاو نزيدو شوية بشوية، ضروري blush liquide نديرو غير شوية. واو بغيت نعرف فين كنت انا. واو واعر والله حتى واعر. يا ربي غير ما ينوضش حبوب، يا ربي يا الحبيب يا الكريم، يا ربي غير ما ينوضش حبوب والله حتى نبقى نديرو. عافاكم شوفوا راه ما يمكنش شحال زوين. وهاد ال blush ما نديروش، نجربو شوية، نزيدو شوية الزاز. هذا نديرو غير شوية، ندير وحده ديال لا بحال نفس la couleur. راني ما متيقاش والله ما متيقه هادشي. انا عاد وليت كنعرف علاش الناس فاش كيديروا review كيبقاو يقولوا واو، عاد فهمت علاش واو، حيت راه ما كتكونيش دايرة في راسك ان شحال زوين، شحال بني، شحال الريحة زوينة. عاد وليت كنعرف علاش كيقولوا واو oh my God، بزاف ما يقولوها والله. دابا نديرو ال blush powder باش نثبتو هذاك ال blush. فينك فين انتي تاع ال blush؟ بسم الله شوية باش حيت ما كيعجبنيش داك الشيء ماط، ما نكذبش الله. شحال زوين هذا، نبقى غير نديرو غير من الفوق. دابا highlighter، هادشي جديد عليا. شفتو كل حاجة مقاده. دابا هذا شحال؟ 30 درهم، يقدر 30 درهم. شوفوا واش كيبان، عافاكم واش كيبان لكم؟ واو بحال فازك، بحال دوي فازك. مهم راكم فهمتوني وانا فهمتكم. واو يا ربي يكون كيبان لكم هادشي مزيان، حيت الا ما كانش كيبان لكم غنتفقص، حيت راه هادشي زوين. نزيدو شوية في النيف باش يلاه يبان شوية، ياك ما كثرت. كثرت حتى طيرت. ماشي مشكل، ماشي مشكل. انا بقى شنو درت؟ ماشي مشكل. والله الا زوين هادشي، يا سلام. شكرا حيت خليتوني ندير هاد التجربات، واخا ما قلت لي والو. بسم الله. voilà، دابا ما ندير والو في عينيا. لا والله الا زوين هادشي، بنين، يا سلام. ندير حنا ما نديروش eye shadow، ضروري خاصنا نديرو eye shadow. ها واحد عاوتاني، واحد ال highlighter هنايا. ما وريتكمش هادو، سمحوا لي الا ما وريتكم شي حاجه، راه غير صبروا عليا، راني ما كنعرفش بزاف هادشي. هانتوما هذا powder blush، هنا blush وهنا highlighter. ندير غير شي شوية فوق عيني باش ندير واحد درنا من فوق العين. كلشي اليوم rose، كلشي rose، الغوزات ديالي وليت كنحشم. نديرو هكا، so cute. نجيبو دابا واحد ال brush ونديرو داك ال highlighter هكا، تكون brush هكا صغيرة وزوينه ومطوره. نديرو غير شي شوية هنايا. It's good حقيقه، زعما ما كاينش فرق ما بين الميك اب اللي كنت كنشري من هذا، والله ما كاين فرق غير في الثمن. كنشريش انا كيف ما قلت لكم قبل، ما كنشريش مكياج غالي، ولكن كنشري qualité زوينه. mais راه حتى هذا qualité زوينه. شنو الفرق ما بين هذا والاخر؟ الثمن لا غير. ايه، دابا نصاوبو الحجبان ان شاء الله الا كتاب. هادو ديال الحجبان هكا، فيه هذا الراس وفيه هذا غليظ، ها بجوج بحال بحال، بجوج بحال بحال. زعما الا تسالك هذا ديري هذا. بسم الله. البنات عندي la séance ديالي الثانية ديال ال microblading، ان شاء الله نديكم معايا. واو، لا كيفاش هادشي؟ وانا عرفتي شحال مرة كنت كنمشي كنقلب على شي. واو، كنرسمو خطوط رقاق من القدام هكذا. راه واعر، vraiment واعر. دابا خاص شنو نشوف غير واش غادي يبقى هادشي كيف ما انا خاصني انا ندوش. انا زعما شي نهار نخرج به ونقول لكم واش كيبقى ولا لا. يا سلام، والله الا يا سلام. كي جاكم مكياج؟ ندير هذا كنت خديته من اوري باش نقاد الحجبان شوية، لا بلاش ما نحتاجوش حقيقة. والله حتى واعر وحق الله. نجيب شوية concealer، ندير هذا ديال شيطان نقاد به شوية داكشي تحت العين، تحت الحجبان، نقيو تحت الحجبان. هي ال brush ديالي، انتي ايه ال brush الجميلة جميلة جميلة. Where are you؟ عافاكم كتجي هنايا كدير ليا مشاكل في هذا البيت. الله المستعان. فاس maybe حيت ما بقاش كتبقى لي والو. المهم نديرو بهذا. نقيو صافي. شم ريحه في يدي فيها البخور، ريحه البخور، وانا ما درتش البخور اليوم. والله الا زوين هادشي، عمر كنت عارف. خاصني نمشي نجرب ال concealer ديالهم، نشوفوا واش coverage ولا لا. قدو شوية من الفوق هكذا هكذا وسالينا الحجبان. نديرو هادو ولا بلاش؟ نديرو كلشي حنا دايسو صافي. ايلاينر، نديرو eyeliner. ال eyeliner كي داير، بسم الله. زوين بحال كاع الايلاينرات. زوين. و نتوما شوف شفتو خفيف، شفتو زوين والله الا زوين. الناس نعاود لكم على واحد السيروم كنديرو الحجباني، خسرتو واحد السيروم كنديرو الحجباني خطير. عرفتي راه كنت كتبان لي واحد العجيبة خطيرة والله. واحد الحاجة فهاد واحد البلاصة نسيتها هكا. هذا الشيء خاص ضروري powder حيت داير. او oui oui هادو غير شوية. يا سلام. نديرو شوية ال powder هنا، نديرو شوية بعدا هذا، وعاد هذا شوية. والله الا زوينة البنات والله. دابا شنو كندير دابا؟ ماسكارا. شوفوا هاد الماسكارا كي دايرة اختي. lip liner ما كانش اللون، كانوا جوج لوان فاتحين. نجربوا الماسكارا، بسم الله. شوفوا نقرب لكم شوية. زوينة زعما ماشي خايبة. زوينة. والله الا زوينة زعما ماشي خايبة. خص واحد البلاصة هكا فوق، نديرو حتى من التحت شوية. يا سلام. نديرو شوية بعدا نتاع هاد ال powder، ال blush اللي درت فوق حجم عيني نديرو تحتو. شنو غندير لكم؟ ميك اب ديال كوارا كوريين كيفاش كيديروا ليه. والله الا زوين حتى la couleur واعر. نديرو دابا حجباني لتحت. قصو good. قصت شوية من التحت، بلاتي نحيدو، ما يمكنش نحيدو دابا. mais mascara ديالاش ما شحال ماسكارا دايرة 30 درهم، 20 درهم تقريبا. packaging راه حتى packaging زوين cute، يا سلام. ايوا دابا نصاوب تحت عيني. كنت دغيا والله الا كتبقاش. ها انا دابا كنصاوب تحت عيني لقيتها جمدات، وزعما غير اللي ما بغى يدير مكياج. هذا العكر العكير شي yes هانتوما نيت نفس la marque تاغ. تراسو شوية، تراسو شوية صاحبي. دابا ندير لكم هذا نتاع SHEGLAM. دابا ندير لكم مكياج ب SHEGLAM ان شاء الله. ما تنساوش like، subscribe، commentaire. شكرا. هكا شوية. العكير انا حتى فمي. فمي ناشف. واو يا سلام. درت كيخطط شوية ال fond de teint عالي حيت ما دايرهاش، ماشي داك كيخطط. انا مصدومة، انا مصدومة، انا مصدومة والله الا مصدومة. نديرو fixateur. شوفوا بسم الله. فين هو الراس؟ ريحه شحال fresh، so fresh so good. كيجيكم مكياج حقيقة واعر. والله ما كنت عارفه ان المكياج نتاع SHEGLAM هكا، المكياج ديال دايسو، ديال دايسو هكا زوين. brush good girl. حتى حاجة ما قلت لا زويناش ولا لا خايبة ولا قلتها حتى في نفسي. والله كلشي عجبني، ما يمكنش شحال عجبني كلشي، كلشي عجبني كلشي من غير هذا. حيت يقدر هادشي علاش ما عاود شريت من دايسو شي عكار ولا، حيت على هذا، حيت ما كيبانش مزيان عادي ممكن، ولكن زوين كلشي والله. ايوا صافي، هذا غير الفيديو تسالى، حيت دابا نمشي ندوش ندير skin care. رجعت دوشت كيف ما كتشوفوا، بدلت عليا، ندير skin care ديالي باش نعسو ان شاء الله. المهم اول حاجه، اول step درت مور ما حيدت المكياج اللي كان زوين، اول حاجة كنديرها هي هذا ال calming cleansing balm. هذا الزرق. علاش كناخذ هذا الزرق؟ ها علاش كناخذ هذا الزرق، على ود حيت عندي sensitive skin، عندي la peau sensible بزاف، donc هذا احسن واحد sensitive skin، sensible، اللي la peau ديالها sensible. وهذا علاش؟ هذا راه ما كنقدرش نبدلو، راه جربت بزاف ديال الحوايج، ولكن هذا احسن واحد حيت ال pH ديالو نازل، ال pH ديالو خفيف، donc الا ما عرفت كيفاش يكون وجهك ما غادي يدير لك الحساسيه، ما غادي بحال غير كيغسل، غير كيدير الضوء ديالو كاي cleansing foam. المهم درنا الاول، step الاول هو هذا، step الثاني هو هذا، الثالث هو ال toner. toner عندي هذا سيليماكس، زوين، milky ياك، وكيرطب، كي hydrater، كيهدي البشره. نديرو هكا، بسم الله. اي step درتوها ما تنساوش عنكم وتبقاو ديروا توك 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 توك. البنات، درت ال masque و record حبس في الوقيته فاش كنت كنوريكم toner. بقى فيا الحال ولحتو حيت درتو، جلست كنتسنى وصحابي واش دارت. فاش جيت نشوف نتشيكي الكاميرا لقيتها ما كتصورش. donc المهم خليت واحد شويه. شنو درت دابا؟ ما عجبنيش الحال. المهم هاد الماسك زوين بزاف، زوين، كيكالمي. المهم راه درتو سالا، ماشي مشكل. المهم تاني حاجة كنديرها مور الماسك هي هذا السيروم ديال نوني امبو، كيكالمي بزاف وكي كيدير، كيحاول انه يدير لك الكولاجين، يعزز لك الكولاجين. المهم اهم حاجة عندي دابا هي ال calming حيت وجهي sensible. نديرو هكا، نديروه كامل على الوجه عاد نضبطوه. هكا راه كيعطي حتى واحد l'éclat زوين للوجه. ثاني حاجة هو هذا ميكسون bean essence. يا ربي يكون كيبان لكم. اشوف كيبان. هاد ال bean essence ما غاديش نديرو في الوجه كامل، عندي شوية حيت كيحاول يقشر لي شوية الوجه. ما غاديش نديرو في هاد البلاصة حيت عندي sensible. اسقط تسمعوا هاد الكلمة كل نهار. ندير غير هنا باش شوية ديال القشرة تحيد، حيت كيحيد القشره. اي بلاصة كانت فيها القشرة عندي كندير كتحيد وكتعطي واحد. شوف شوف، عرفتي راه كيتلصق بحال هكا. هذا واش داير؟ هذا زوين بحال هذاك snail essence اللي معروف ديال كوسيريكس. هذا ال bean ديالو، هذا بحالو، مصاوب فول صويا، فول ما عرفتش شنو، نسيت. المهم دابا اصلا فيا النعاس، ما قدرتش نفكر بزاف. صافي، ثالث حاجة هي هذا ريل بارير، الحبيب ديالي، الكريم الزوين. نديرو ليه هكا هكا، شوية بشويه، تبقاو تخليو ال essence ديالكم تشربوا la peau. هذا ديرو هكا شوية ديال الماساج باش نقادوه. من حتى هو غادي نديرو ديك توك توك توك. كنديرو تحت عيني حيت هذاك الريتينول ديالي ما كنديروش كل نهار حيت يلاه بديت، donc كنديرو جوج المرات في السيمانة لما تولفوا لي la peau، حيت كنولي حبيبات. فاش قريت كتبقى الناس c'est normal حيت اول مرة نبدا ريتينول. تسالى ليا ال eye cream ديالي، donc ماشي مشكل على ما نشري. صافي، ثالث حاجة هذا الا لقيتوه خذوه، والله زوين بزاف. هذا راه eyelash serum، sérum ديال الشفار، زوين بزاف، كيطول الشفار. نديروه هكا. انا صحابني غير كيتفلاو، mais راه بصح لقيت الفرق. غير ما كنتش كندير هادي دابا شهرين، شهر باش بديتو، ما كنتش كنصور، اما نوريكم before، mais راه انا بان لي الفرق. خاصني ندير before and after دابا حيت ما خاصنيش نحبسو على تقريبا 7 شهور ولا 8 شهور. ندير شوية بحجباني، واخا ما كيعجبنيش طوال حجباني. دابا في هاد l'âge. Alors في l'âge اخر فاش نشرف غنبغي نمسحو، نمشطو حجباننا وصافي. اخر حاجة هي lip essence ولا هذا، المهم شي حاجة باش كترطبو، lip balm ولا lip essence. نبدا بهذا ديال فازلين. هي ندير فوقو هذا غير باش يعطيني ترطيب بزاف وصافي. سالينا la vidéo ديالنا ديال درت لكم ميك اب ودرت، مشينا لدايسو درنا ميك اب ديال دايسو ودوشت، ودابا درنا skin care night routine ديالي ونمشيو نعسو. وان شاء الله غدا غادي ندير لكم عاوتاني فيديو. الا كان هذا طويل ما غاديش ندير فيديو واحد، ندير جوج ديال les vidéos. الا كان هذا قصير واخا راه طويل، ما هضرت حتى شحال. Donc نتلاقاو غدا ان شاء الله، غادي نمشيو شي بلاصة نخرجوا ياقوته ضروري في ال week-end كنخرجوها تمشي تلعب ونشوفوا شنو غنديروا. Thanks for watching، شكرا بزاف على حيت كتفرجوا فيا، وكنتمنى تخليو لي comment وديروا لي like و subscribe، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. كنتمنى يعجبكم هادشي بزاف بزاف بزاف، كنبغيكم بزاف. انا وليت كنتطلق.